السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا، شرفنا يا ميت، اهلا حبيب القلب، الله يسلمك يا رب. كيف الحال؟ طبعا مطعم مايكيتوس معروف بمدينة فلبات، شو بتقدموا؟ بنقدم döner، بيتزا، شنيتزل، برجر، تقريبا كل شيء ايطالي تقريبا. ما شاء الله. في عندكم همبرجر؟ في همبرجر. طبعا اذا واحد بده يعني يدور عليكم ما بيعرفش المحل، على انو تطبيق يفوت؟ نحن موجودين على تطبيق Jobfinder، فيكم تحملوه. وين محلك؟ يعني على تطبيق وين محلك Jobfinder؟ بالضبط، موجودين احنا في فيلبرت، والتطبيق فيكم تنزلوه. طبعا التطبيق موجود عليه العنوان، ونقدر نتواصل معكم اذا بدنا نوصي طلبية او شيء. بالضبط. حبيبي، الاكل جاهز يا معلم؟ جاهز 100%. تفضل، صحة ومية. wow، يا سلام. كل هذا ب 11 اورو و50 سنت. يعني مطعم مايكيتوس، بس فوت على تطبيق وين محلك وبتوصل اكل ب 11 اورو ونص. شوفوا، طبعا عصير، بس انا بشربش عصير، بدي اخذ عيران. يسلم ايديك. اهلا وسهلا فيكم. حبيب القلب، يسلم ايديك. عندكم خدمة التوصيل؟ في عندنا خدمة توصيل، والاكل عندنا حلال 100%، بتشرفونا كل وقت. اهلا وسهلا فيكم. يسلم ايديك حبيب القلب، شكرا. اهلا وسهلا.